السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إزيكم عاملين إيه يا أحسن عيلة في الدنيا؟ طبعًا أنا النهارده بقى هاعمل حاجة بسيطة خالص مع بعض، هنعمل حواوشي مع بعض بطريقة حلوة جدًا. بُصّوا الجبنة بتاعته بتمُط إزاي، حاجة بسيطة أوي وإن شاء الله تعجبكم والطريقة تكون سهلة عليكم إن شاء الله. الكمية ديّة معمولة بحاجة بسيطة جدًا. يالّا نخش نشوف الطريقة مع بعض. أنا معايا هنا 4 بصلات متوسطين، معايا كيلو لحمة مفرومة، تمام. الكيلو اللحمة المفرومة باحط عليه لو البصل كبير باحط عليه بصلتين كبار، لو البصل متوسط باحط عليه 4 بصلات متوسطين، تمام. وقرنين فلفل وطماطماية واحدة بس، تمام. نضربهم بقى في الكبة. هنحط كمان مع الكبة جوز الطيب وال7 بهارات والملح، تمام. نضربهم كويس في الكبة وننعّمهم. هننعّمهم أوي عشان ما يبقوش باينين، لإن في أولاد ما بترضاش تاكل الفلفل والبصل والحاجات دي لو باينة هي في الحواوشي كده. أنا طبعًا باعملهم ناعم جدًا عشان أنا ولادي مقرفين في أكلهم بصراحة بيجننوني، لو في فلفل بيشيلوه، فأنا كده نعّمتهم. هاحطهم بقى على اللحمة المفرومة، ده كيلو لحمة مفرومة يا جماعة هنعمل منه كمية وفيرة جدًا، كمية حلوة أوي، تمام. هاحط هنا فلفل الأسود عشان ما حطيتهوش طبعًا. وهاحط كمان شطة، الشطة دي حسب رغبتكم، حابين تحطوا شطة حطوا، مش حابين براحتكم، إنما إحنا بنحبه spicy صراحة. أدي شوية شطة حلوين بقى، ما تستخسريش يا لوزة في نفسِك حاجة. ندعكهم بقى في قلب بعض كده، تمام. طبعًا المعلقة مش هتنفع، وعشان في شطة لازم ألبس gloves لإني علشان خاطر لمّا لو حطيت إيدي على وشي والّا حاجة ما الشطة ما تحرقنيش بقى ولا الكلام ده كله، لإنِك مهما بتغسلي إيدِك بيبقى في شطة على فكرة برضه. تمام. ندعكهم كويس أوي في قلب بعض كده، تمام. دخّلي كل المكونات كلّها في قلب بعضها، خفيف وجميل وحلو جدًا وبسيط وسهل جدًا. على فكرة اللحمة ما فيهاش دهون كتير، فعشان كده أنا هاعمله على الطاسة النهارده، لإن لو كان فيها دهون أنا كنت عملته لفّيته بورق زبدة ودهنته بس زيت وكنت حطيته في الفرن، إنما اللحمة ما فيهاش دهون كتير، فأنا النهارده هاعمله لكم في الطاسة وإن شاء الله مرّة تانية أبقى أعمله لكم اللي هو بورق الزبدة وأحطه لكم في الفرن بإذن الله. طبعًا أنا هنا عندي 15 رغيف حواوشي، طبعًا أنا جايباه صغير، تمام. كيلو اللحمة المفرومة مع البصل والكلام ده كله هيكفّي، يعني أنتِ مثلًا بالبصل والفلفل والحاجات اللي حطيتيها، قولي مثلًا حُطّي في الرغيف 100 جرام مثلًا، هيبقى حلو جدًا، وهيبقى مليان كمان وطعمه حلو أوي على فكرة. طبعًا العيش بيتفتح بكل سهولة، أنتِ لمّا بتجيبي العيش بتجيبيه تقولي للفران أنا عايزة عيش حواوشي، هيدّيه لِك طري، لإن عيش الحواوشي بيختلف عن العيش التاني. عامةً أنا باحب أعمل بالاتنين بصراحة، يعني أنا لو ما جبتش عيش حواوشي فأنا بيبقى عندي عيش فباقوم عاملة منه بيبقى طعمه تحفة برضه، بس بيبقى ناشف شوية لإن هو بيبقى رقيق أوي، تمام. طبعًا أنا بقى باعمل حساب الولاد الصغيّرة اللي مش هيعرفوا ياكلوا يمسكوا الرغيف بحاله يعني. أنا عندي بودة ابني طبعًا مش هيعرف يمسك الرغيف كده، فأنا لازم باقسمه له، وعندي بقى اللي عايز يمسك الرغيف زي ما هو كده، فأنا باعمل له ده وباعمل ده، اللي حابب ياكل ده براحته واللي حابب ده ياكل ده براحته. المهم إن هو كلّه في الأول وفي الآخر حواوشي يعني، في عيش سليم متقطّع هو حواوشي، بس عشان اللي يعرف يمسك يعني. تمام. لإن أنا باعمل لكل واحد بعدده. وعلى فكرة أنتِ ممكن كمان
تقومي عاملاه وتقومي حاطاه في أكياس في الفريزر، وتقومي شايلاه لوقت زنقة، لوقت حاجة، بس ما بيطلعش ويقعد، لازم تعمليه وهو متلج كده، يا إما هتحطيه على الطاسة على طول، يا إما هتحطيه تلفيه بورق زبدة، وبعد كده ورق ألمونيوم وتحطيه في الفرن. تمام كده. بصوا أنا بحط حتة كبيرة إزاي، أنا باعملها كِوَر كده، وبابقى عارفة مثلًا أنا باحط في الرغيف قد إيه، يعني معدّل 100 جرام مثلًا. والكيلو هيعمل معايا العيش كلّه على فكرة. وطبعًا باحط معاه جبنة موتزاريلا طبعًا حسب رغبتكم، حابة تحطي معاه زيتون، أنا طبعًا ما كانش عندي زيتون، حابة تحطي معاه أي حاجة براحتك. في ناس بتقطّع الفلفل شرايح وتحط من فوق والكلام ده كلّه، أمّا أنا بصراحة باحب أضربه مع البصل والطماطماية وكده عشان ما يبقاش باين يعني، وما باحطش غير طماطماية واحدة بس، عشان ما يبقاش مميمي معايا كده وطري، ومش هيبقى ناشف. تمام. أتمنى تجربوا الوصفة وتعجبكم بإذن الله، وتكون خفيفة عليكم يا رب. هو الرغيف هيبقى مليان أوي، يعني الجبنة مع اللحمة هيبقى حلو جدًا. وهاوريكم بقى كمان إزاي هنقليه في الطاسة بكل سهولة، مش صعب خالص على فكرة، بس أهم حاجة تكون النار متوسطة، يعني تسخّني الطاسة وتحطي الزيت وكل حاجة، وبعد كده تخلّي النار توطّي بقى عليه النار بقى عشان يستوي من برّه ومن جوّه، ما يستويش من برّه بس. كده أنا خلّصت الكمية كلّها وعملوا فعلًا معايا ال15 رغيف. يالّا بقى دي الطاسة أهيّة وعليها زيت نضيف. تمام. هنحط عليها هو رغيف واحد بس. تمام. عشان مش هتاخد غير رغيف يعني. أنا هاشغّل طاسة تانية كمان معايا دلوقتي، عشان أنجز يعني، لإن طاسة واحدة طبعًا عقبال ما أخلّصه هيكون بِرِد، وما حدّش بياكل الأكل بارد يعني. بُصّوا بقى شكله بقى تحفة إزاي، جميل جدًا. كده بقى أنا هاحط 3 انصاص مع بعض، ومشغّلة طاسة تانية كمان أهوّة، عشان أنجز، ويبقى الأكل كلّه سُخن مع بعضه. كده بقى أنا خلاص خلّصت. أتمنى إن شاء الله إن الوصفة تعجبكم وتبقى بسيطة وسهلة عليكم، وما تكونش ضيفة تقيلة عليكم، وأقول لكم بألف هنا وشفا، ومع السلامة لو جرّبتوا الوصفة.